انتقل رحمه الله إلى حروف اللسان، وهي مخرج القاف كما نرى الآن أمامنا. القاف تخرج من أقصى اللسان مع ما يحاذيها من الحنك اللحمي. أق الحق. ولاحظوا بأن هذه المنطقة ترتفع، منطقة أقصى اللسان ترتفع كما نرى في اللوحة، وتقرع المنطقة التي اسمها الحنك اللحمي. قالوا يقولون. وإذا قيل، كيفما كانت القاف، كيفما كانت ساكنة أو مفتوحة أو مضمومة أو مكسورة، فإن مكان خروجها هو هذا المكان الذي نراه بين أقصى اللسان وبين الحنك اللحمي. قول إمامنا الجزري: والقاف أقصى اللسان فوق، ثم الكاف أسفل. ما معنى أسفل؟ يعني بعدها وأقرب إلى مقدمة الفم. كما نرى على اللوحة أن منطقة ومخرج الكاف من أقصى اللسان، ولكن مع الحنك اللحمي والعظمي. منطقة الحنك اللحمي والعظمي يعني أقرب من القاف. القاف كانت بينما الكاف أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك. هكذا مكان الكاف مقدم على مخرج قاف. أق قا قو قي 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 أق قا
قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق أق قا قو قي أق الحق أق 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 أق الحق أق
أق الحق أق أق الحق أق أق الحق أق قا قالوا يقولون وإذا قيل أق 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 قالوا يقولون وإذا قيل قل أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا
أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك أك كا كو كي كا أك كي يكتبون ذكرك